وقال لي ان الدنيا نايمة والمطعم مش جايب همه، وهمشي 2 3 منكم وانت اولهم. ما كانش بيحبني الجدع ده، ولا انا كمان كان ليا فيه. رجعت تايه مش عارف اعمل ايه. شكلي هرجع تاني العب عند مدبولي النجم. انا من ساعة ما خرجت من الملجأ ماليش غير 2 في الدنيا، سعيد الله الله أكبر الله. انا داخل عليك سعادتك اهو، بس معلش نراجع ال order مع ابني بعض. مصلي يلا، الدور يأذن. مشكل جبن مش يلا رهيبة السجق. ماشي، سيب اقفل البتاع ده وقوم صلي يلا. شوية مش دلوقتي. مفيش حاجة اسمها شوية ولا كسره. قوم. ماشي شوية. مفيش حاجة اسمها شوية، الدور يأذن. حبه للبيت يلا قوم. اثر عليا انا شخصيا. تضرب بنج يا سلطة؟ جامد صح؟ لا يا سلطة ما تروحش مني، ما تروحش فوق يا بس، خد حاجة، بس خد حاجة بسرعة، يلا بس يا اهدى يا اهدى يا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم.